Donc le dossier de scolarité هذا باش يبعث فلوس لولده وباش ينجم ياخذ به فيزا زاده لاي بلاصه، اي بلاصه، اوروبا ولا كندا ولا اي بلاصه، وزاده باش ينجم في فرنسا ولا في اي بلاصة باش يستقر ويكري دار ويعمل كل شيء. باهي، le dossier de scolarité هذا ايش فيه؟ simple ياسر وسهل ياسر وما فيش برشا اوراق. نبداو اول حاجة ان يكون عنده copie من بطاقة التعريف نتاع ولده. Normalement يكون عامل 18 باش يقرا، copie بطاقة تعريف، يكون عنده copie من ال passeport، معناها ال passeport نتاعو حاضر مريقل، copie من ال passeport، وعنده le dernier diplôme، اي ديبلوم. اخر مستوى هو فيه. اخر مستوى هو فيه، كان ديبلوم تاع الباك ولا بتاع licence ولا بتاع ماستر ولا بتاع اي ديبلوم. حتى ان شاء الله ديبلوم معناها بتاع 3 سنين، معناها حاجة قصيره. باهي، وعنده ياخذ كالعادة يمشي يحضر ورقة مهمة برشا، هي l'attestation de non boursier. يعمل une attestation de non boursier اللي هو ما عندوش bourse على ال site اسمه Best RNE، يخرج l'attestation. Best RNE. Best RNE. اه، RNE، اه OK. Donc هذوما اربع اوراق تهزهم للبنكه. وفما حاجة اخرى، عنده inscription ولا pré-inscription ولا admission. في ال faculté. في ال faculté اللي باش يقرا فيها. Donc soit pré-inscription، ما يسالش حتى pré-inscription، والا une admission ولا une inscription finale. Donc une fois جاب الاوراق هذوما للبنكه، وبالطبيعه باش يجيب الفلوس، ال blocage نتاع الفلوس. هذه هي الحكاية اللي ديما يسالوا عليها. لازم يبلوكي، خاطر انا كدوله لبرا لازم تعطيني باش يعيش ولدك. برا.